وحشه. لا ده انا مقفول مقفول قوي. ماسكه تقول لك مفيش برضه. ده مين ده؟ ام ابراهيم. ده ولاد اقرام يا اخويا. ماسكه تقول لك مفيش ده حاجه غلط. هي اللي بتقول كده؟ اه. اسكت يا خالد اسكت يا خالد والله انت غلبان. ده لسه جايبه تكييف وجوزها شايله وطلع على السرير عامل كده. بالله هي اللي فرحانه قوي. اقول لك على حاجه، مين اللي ماشي البيت؟ اه جوزها ملوش علاقه باي حاجه، هي بتصرف وبتدفع. بتدفع ومش مخليه البيت محتاج حاجه. طب ما انا عارف. طب اشاهد الراجل ده ممكن؟ ما انا عارف. بقول لك غالي لو سمحت بقى. مراتك تخليها تصرف على البيت؟ وكل ده ليه؟ عشان المصاريف مش مكفيه؟ لا فيها ايه؟ تشتغل انت ذكر. طب انت بتشبه بمراتي حاجه زي كده؟ انتوا بتتكلموا في حاجات خاصيه. دخل مراتي. لا ام ابراهيم جارتنا. ازاي يعني؟ ماسكه تقول لك مفيش. لا طبعا ما حدش يعمل كده. اصل الولايه ام ابراهيم يا اخويا اللي جنبنا قاعده تقول مفيش ماسكه الصحت والقحط وتقول منين ما معناش. اقول لها يا ام ابراهيم ده انا شايف الجايبه توك توك للولا. يا ام ابراهيم يا ام ابراهيم شايف التوك توك. تقول لي منين يا اخويا؟ ده اللي جاي على قد اللي رايح. طب هوش لي بس، انا جسمي بياكلني. هات دي كده هنا. اه جامد قوي. اه جامد قوي. ادعك ادعك يا كرول. اه جامد ضبني. جامد حضارة. جامد قوي. اه جامد. خد بقى ديت. هنشوف بقى الزبون بقى. انت شوف اكل عيشنا يا ابني. شغالين لا عشان نجيب اللقمه للعيال. والله شغال عشان نجيب اللقمه. دي مره اللي بتشتغل وماسكه البيت. اتفضل يا فندم. اتفضل. حاجه ثانيه؟ لا شكرا. 23 جنيه. 23 اوكي. يا فندم 23 جنيه. ذكر لو ذكر بجد كان ماشي بيته كويس. ده لو بقى. ده لو. اسكت اسكت يا اخويا اسكت. ده بيشتروا حاجات قريب. لا جديده عليا. مين المشتريات كلها جنب باب الشقه عندهم. وكل ده عشان توري مراتي. انا ما نعرفهاش. كنت هقول لك بس يا حاج. اوعى ايدك بس. انت يرضيك يبقى جارك اللي لازق فيك يعمل سحت عليك؟ لا طبعا. هي ده اللي بيحصل بقى اليومين دول. لا والله. 23 جنيه يا فندم. ايه ده اللي انا مش فاهم انا ايه ده؟ ماشي يا فندم. اتفضل. دوق كده يا اسطى البتاع دي. المعلم جايبها جديده. ما تجيب يالا حته زي الناس في ايه؟ زي ما انا شايفنا في القنوات هيفضحوا. انا دقت شويه حاجات الصبح عينك جوه في المخزن جوه. جاب شوكولاته اسمها بلوبلي. ايه ده؟ طعمهم كده؟ مجانين دول. ايه ده؟ تاخد حته؟ انت بتعمل ايه؟ ماشي. المهم بقى بعد ما كبد التكييف. انت يا استاذ انا بكلمك. بعد ما كبد التكييف. انت يا استاذ انت بتعمل ايه؟ وليه مش ايه اللي بتعمله ده؟ خالص. ايه يا استاذ؟ انت بتاكل من الحاجه اللي انا منقيها؟ ابنك وبياكل. ابني ده. ابنك الصغير. هو الماتش كام؟ 2-1 باين. بقول لك اما بياضه بتلعب مع كوم الليفت ماتش جامد قوي. اه ما بيضه وكم. انتوا شكلكم شغالين حاجه. يلا يا باشا اتفضل عشان بس انا هقرر. اتفضل ايه؟ اتفضل ايه اللي اتفضله دوت؟ ايه اللي اتفضله ده؟ خد يا باشا الحاجه اللي انا نقيتها. انتوا مجانين. ده بالبال اللي انت سايبه. لقمه بس مخلل هنا حلو قوي. دوق كده حاجه نضيفه. انتوا الاثنين شكلكم مجانين. انتوا باين ولا ايه؟ ولا انتوا عصابه ولا ايه بالظبط؟ طيب ادوق ايه واعمل ايه؟ فين الحاجه اللي انا نقيتها؟ ما هي ازاي؟ بس واكل حلو. والله حلو. بعد ازاي إيه؟ ازاي يعني الحاجه اللي انا نقيتها بتاكلها ازاي يا فندم؟ انا بقى باخد. فين مدير المحل ده؟ ولا المحل ده بتاع مين؟ ثواني بقى هيجي يطردني. والله ياخد ايه؟ هيطردني لو جه عارف. يطرد مين لو عارف اللي انا عملت كده؟ هيطردني. هات البتاع دي. ثواني بس يا فندم. نعم. انت زي والدي صح؟ ماشي. انت زي والدي. في حاجه يعني لما ابنك يبقى شغال في سوبر ماركت وياكل لقمه؟ وابني قال لي ادب ياكل حاجه مش بتاعته. لقمه صاحب السوبر ماركت هنا منشفها عليا. منشفها. ما بياكلنيش ولا يشربني. طب واحنا ذنبنا ايه؟ احنا الناس بنشتري حاجات. ازاي يعني انت تاخد حاجه انا منقيها ازاي؟ خلاص يا فندم يلا اتكل على الله. اتكل على الله وهتسيب لي شويه ده. يا ولد انت هتجنني يا بس. افتح دماغك ولا اعمل فيك ايه بالظبط؟ الماتش كام برضه لسه ما تعرفش؟ الله هروح اشوف على الوجه. شوفوا كده. تعالى اطلع لي بره هنا. ثواني يا باشا. اطلع لي بره هنا اهو. ثواني بس اقول. تعالى اطلع لي بره هنا. انا عايز افهم فين الحاجه اللي انا نقيتها اكلتها ازاي؟ عايز افهم. ثواني يا فندم. ايه الحاجه اللي انا نقيتها تاكلها ازاي؟ يعني انا عطان بوسطه ماشي؟ هديله 50 جنيه. تعالى انت ما تروحش في حته. خد هنا تعالى.
هو راح فين التاني ده؟ انا عايز افهم فين الحاجه اللي انا نقيتها. مش انت مشيت؟ انا مشيت. انت ايه اللي رجعك تاني يا استاذ؟ الحاجه اللي انا نقيتها اهو، انت وديتها فين؟ خد يا فندم. ايه اللي بتعمله ده؟ انا مش فاهم. خد يا فندم حاجتك، انا مش عايز منك حاجه والله. انا مش عايز منك حاجه. اتفضل اتفضل. انا مش عارف اروح فين بس منك. فين صاحب المحل ده؟ انا عايز افهم. راح يجيب لي فطار. يجيب لك فطار؟ الحاجه اللي انا نقيتها في راحت فين؟ انت اكلتها صح كده؟ يا تديني فلوسي يا ياخد الحاجه مكانها. اديني فلوسي، انا مش هشتري خلاص. طب بص بص يا فندم، بص انا بهزر معاك. دي كاميرا خفيه وحاجتك طبعا موجوده وفلوسك موجوده وهتاخد الحاجه وبزياده. انا بهزر معاك. ما تزعلش بقى من اللي حصل ده كله. اعمل فيكم ايه بس والنبي؟ كل سنه وانت طيب. مش عايزك تزعل بس من اللي حصل. لا لا مش زعلان والله ولا حاجه. بص كده هنا كده. بص هنا فوقك بقى كده. كمان باي باي بقى للكاميرا. موافق لا تزع. موافق لا تزع. تزع. هتزع على قناة النهار ان شاء الله. ان شاء الله. حبيبي كل سنه وانت طيب. هجيب لك بقى حاجه مكان الحاجات دي. الماتش كام كام؟ خلاص انت لسه برضه مفيش فايده. هو خلع منك. اضربه بقى اضربه. مفيش فايده. نعتذر لك يا غالي والله. هطلب بقى حاجه ثانيه خلي المكان الحاجه بس. والله ام ابراهيم دي ست مش كويسه، مش سالكه تاني تاني. تمام شوف بقى الحاجه هو يجيبها محمد.